بحن كتير لكم ذكرى وبرجع بالزمن أميال وأيام ياما أتمنى أكون فيها ويدوم الحال. بحن زمان ليوم العيد وأنا بجمع كل ساغ أو قرش وأجري أوام على المرفق أضيع كل دول على الكرش ولما وحوش الباقي عشان بالليل نجيب ألعاب ونخرج نركب العجلة وندخل في سباق وسباق ونتجمع عشان صورة وقال يعني كما العشاق نهيس على اللي حوالينا ونفرح لما نفهم ضرب ونقلب حزننا الثانية بلعبة بالخرز إلى حرب ونجيب دخلة الحارة ونعمل فيها أشبح ليل نراقب لو غرجها أو عيل يكون غلبان ونتجمع ونبقى جروب ونهجم بالخرز والضرب ونضحك على اللي كان مضروب لدرجة ننام بها على الأرض. يفوت اليوم هوا جدا ونرجع على السرير بالليل ننام بعد النهار وما فيه من اللف وهد الحيل. زمان كان صنعنا البهجة بأقل مكان من الأشياء وكانت أقصى أحزاننا زعلة تتقلب لخناق. زمان كان ماضي ماضي وكان حياتك كاملة الأركان وأولها فرحة البال وروحك صافية وهنية بمراحل ياما مرينا وأفضلهم كانت هي.